بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان المنفس عن كل مديون، سبحان المفرج عن كل محزون، سبحان الناصر عن كل مظلوم، سبحان المخلص كل مسجون، سبحان من جعل خزائنه بين الكاف والنون. سبحان اللهم أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان المنفس عن كل مديون، سبحان المفرج عن كل محزون، سبحان الناصر عن كل مظلوم، سبحان المخلص كل مسجون، سبحان من جعل خزائنه بين الكاف والنون. سبحان اللهم أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان المنفس عن كل مديون، سبحان المفرج عن كل محزون، سبحان الناصر عن كل مظلوم، سبحان المخلص كل مسجون، سبحان من جعل خزائنه بين الكاف والنون. سبحان اللهم أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان المنفس عن كل مديون، سبحان المفرج عن كل محزون، سبحان الناصر عن كل مظلوم، سبحان المخلص كل مسجون، سبحان من جعل خزائنه بين الكاف والنون. سبحان اللهم أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان المنفس عن كل مديون، سبحان المفرج عن كل محزون، سبحان الناصر عن كل مظلوم، سبحان المخلص كل مسجون، سبحان من جعل خزائنه بين الكاف والنون. سبحان اللهم أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان المنفس عن كل مديون، سبحان المفرج عن كل محزون، سبحان الناصر عن كل مظلوم، سبحان المخلص كل مسجون، سبحان من جعل خزائنه بين الكاف والنون. سبحان اللهم أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان المنفس عن كل مديون، سبحان المفرج عن كل محزون، سبحان الناصر عن كل مظلوم، سبحان المخلص كل مسجون، سبحان من جعل خزائنه بين الكاف والنون. سبحان اللهم أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان المنفس عن كل مديون، سبحان المفرج عن كل محزون، سبحان الناصر عن كل مظلوم، سبحان المخلص كل مسجون، سبحان من جعل خزائنه بين الكاف والنون. سبحان اللهم أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان المنفس عن كل مديون، سبحان المفرج عن كل محزون، سبحان الناصر عن كل مظلوم، سبحان المخلص كل مسجون، سبحان من جعل خزائنه بين الكاف والنون. سبحان اللهم أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم.
سبحان المنفس عن كل مديون سبحان المفرج عن كل محزون سبحان الناصر عن كل مظلوم سبحان المخلص كل مسجون سبحان من جعل خزائنه بين الكاف والنون سبحان اللهم أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون